البنات، الله يعطيكم الخير، كتفوا لنا شي شوية من ال partage. راه ال signal كيف العاده، signal انا ال live. كنعتذر منكم، حاولوا دعمونا شوية بال partage، مشكورين بزاف. 1 3 2 5. البنات، الله يعطيكم الخير، مزيدا من ال partage. ثلاثة البراسليات ديال التخراب البنات، بلديين كيف العادة، بلا ما نحتاج نقول لكم، الذهب ديالهم باين. بالنسبة للثمن 20400 درهم، 20400 درهم، 2,008,000 ريال، 2,008,000 ريال، 20400 درهم. هانتوما البنات ديروا screen، 20400 درهم، 2,008,000 ريال. ثلاثة البراسليات بلديين، تيجي تبارك الله هاد الزواقه ديالهم simple، ما فيهاش هي ديك هذا النقش. يلا البنات، الله يعطيكم الخير، شي شوية ديال ال partage. كنعتذر منكم حيت ال live تقطع. يلا البنات، عاودوا بارطاجيو معنا ال live، مشكورين بزاف. هانتوما راه تيجيو مدوبلين من الداخل ديالهم، هما راه مدوبلين. صافي البنات، 20400 درهم، 2,008,000 ريال. اللي بغاتهم دوز عندي الخاص ومرحبا بها والف مرحبا. صافي البنات. كاين هذه ميزة البنات. يلا البنات، الله يعطيكم الخير، شي شوية ال partage، الله يعطيكم الخير، يعطيكم من فضلو. هذه راه ميزات نبات 13 على سوم 730 درهم، 6664، 6664، 9.13 على سوم 730 درهم، 6664. النباله زوينة، بالنسبة للعبار ديالها فيها 6 سنتيم. انتم البنات 6 سنتيم. اللي بغاتها دوز عندي الخاص ومرحبا والف مرحبا. النباله نقية تبارك الله. هانتوما بالنسبة للميزان ديالها 9.13، 6664. انتم البنات كاين هاد البراسليات ديال ديكليبرا 30000 درهم، الثمن ديالهم 30000 درهم. براسليات ديال ديكليبرا تيجيو تبارك الله كم دوبلي، ها هما دوبلي، 30000 درهم، 30000 درهم. ها هي 3 المليون براسليه ديال ديكليبرا، ها هما زوينين بزاف. اللي بغات دير لهم screen دير لهم screen. بالنسبة لهذا القياس ديالهم فيهم شي 6.1، 6 سنتيم direct. هاد العبار ديالهم 6 سنتيم، ها هما البنات 6 سنتيم، 30000 درهم، 3 المليون. كيجيو هادو مدوبلين من الداخل، هانتوما البنات راه مدوبلين، 30000 درهم، هانتوما 30000 درهم. كاين هذا عاوتاني ديال التخرام البنات، ديال التخرام شي حاجة زوينة، بلديين، كيجيو عراض هادو. هانتوما 21700، 21700 درهم، 2,034,000 ريال، 21700 درهم، 2,034,000 ريال. كيجيو مدوبلي من الداخل، هانتوما البنات مدوبلي، هانتوما البنات راه مدوبلي، 21700 درهم، 21700 درهم، 2,034,000 ريال. براسليات راهم بلديين والذهب ديالهم احمر. اللي بغاتهم تواصلوا معايا في الخاص ومرحبا بها والف مرحبا. كاين هاد الخويتمه البنات بلدي، ها هو خاتم بلدي، حجيره غوزيه، كيجي زوين تبارك الله، 3 السلوكه في الجناب، يعني هذه ما تخافيش عليها، هذه عواج لك في هذا، خدمة متقونه. 5100 درهم، 5100 درهم كيجي عليها تشكيل، 5100 درهم، 5100 درهم، 102000 ريال، 5100 درهم، 102000 ريال. اللي بغاتو دير له screen، راه خاتم زوين بزاف وقاصح وعملي، راه ديال الدوام البنات. 5100 درهم، 102000 ريال. اللي بغاتو دير له screen دوز عندي الخاص. كاين هذا عاوتاني ديال التخرام البنات، شي حاجة فنه زوينة حتى هو ديال التخرام بلدي. يلا البنات الله يعطيكم الخير، شي شوية ديال ال partage. خويا عبد الصمد واه شي حاجة ولا؟ عبد الله واخا الله يسخر. 3700 درهم البنات، 3774 الف ريال، 3700 درهم ديال التخرام. الحجيره ديالو غوزيه وزوين بزاف. هانتوما البنات بلدي، 3700 درهم. عليكم السلام ورحمة الله اختي لبنى، مرحبا بك الف مرحبا. اختي سعاد الله يخطيك اختي، مشكورة بزاف. كنشكركم البنات اللي نتوما راكم حاضرين معنا ومازالين مستمرين معنا في ال live، كنشكركم بزاف. 4950 كيجي مدوبل. 4950. نتوما البنات شي حاجة زوينة. 4950. كاين هادو ديال الطروات ديال البنات راه مدوبل من الداخل، مدوبل. 4850، 4850 هي 97000 ريال. الله يعطيك الخير اختي فاطمة، الله يخطيك، الله يوفق الجميع. كنعتذر منكم البنات راه ال live تقطع، كاين صحاب ال signal راه ما عندهم شغل، الشغل الشاغل ديالهم هو انهم يبقاو يديرون جولة في ال live، والله يهدي ما خلق. 4850، 97000 ريال. خاتم زوين تبارك الله. هانتوما راه مدوبل ديال ال trois D، مدوبل جاي مغلف كله من الداخل. يا علاش نفس الصناعة جميع المويبات ديالك؟ كاين اختي الجديد، اختي حنان كاين الجديد، نمشي فين اختي غتشوفي الجديد. دابا اختي راه بحر، الا جيت نجيب لك السلعة راه خصتني ماشي بحال الحوايج، راه كدي ايه شوية تدي الملايين الصحاح. سمعتيني اختي حنان؟ تيخصك دابا كل live ان شاء الله نجيب لك شكل ولا كيفاش، ما فهمتش. نجي اختي كل live نجيب لك شكل ولا شكالات، راه وهلي بقينا تما. راه هادشي اللي تشوف وحدك دابا هنايا راه الملايين الصحاح، ماشي الحوايج هادي باش نبقاو حنا كل live نجيب لك موديل. ها هما الموديلات الجداد اختي، صافي ها هما اختي حنان. حاول ما عجبكش اختي حنان السلعة دوز عندي للخاص ونصور لك موديلات اخرين، ولا ما عجبكش السلعة عاوتاني شوف في لايفات اخرين، ما عندناش مشكل اختي، كل واحد تيسهل على الله. 6450 درهم. ها هو فين اختي، يلاه ها الموديل الجديد، يلاه بين لي اختي حنان، يلاه الله يعطيك الخير اختي لبنى، ربي يخليك، نتوما تبارك الله رائعين. ها الجديد اختي حنان، الا بغيتي عاوتاني يلاه بين لي اختي حنان. 6450. حتى الا عندك شي موديل اختي وراه لنا ونجيبوه لك، ما كاينش اشكال. السؤال ديالك كان في غير محله، ولا كيعبر لا شي حاجة ماشي هي هذيك. عندك شي سؤال ديالك مرحبا بك، دوز للخاص وقول لي ها الموديل اللي بغيت ونجيبو لاختي، وديك الساعة مرحبا. ما كاينش رادكو في الهميزات اختي فاطمة، والو ما كاينش اختي رادكو نهائيا في الهميزات، ما كاينش، ما نكذبش عليك. ديما عندك الله يعطيك الخير اختي صباح، شكرا لك بزاف، تبارك الله. انتم اللي في المستوى تيبان لكم الحويجات كلهم في المستوى، والذهب راه الا جيت تتبع الموديلات راه تيخصك ملايير المماليره. الله يعطيك الخير اختي سعاد جمال، مرحب بك، الله يعطيك الخير اختي، شكرا بزاف. رادكو 18 غرام اختي. بالنسبة لرادكو دابا تيتقام ب 15 و 15 و 700، 15 و 600 دابا الغرام. نعطيك الخير اختي نوال، الله يخطيك، خاصنا غير ربي. داكشي اللي كاين اختي نوال، مرحبا بك اختي. مبقاتش في كثرة السلعه، بقات في المعنى. ها انتم البنات، هذا ديال لويزا 4200 درهم، 4200 درهم. كيجي تبارك الله مدوبل من الداخل، ها هو شوفوا تبارك الله كي داير مدوبل، خاتم ديال لويزا تيجي بهاد الخدمة هادي. كاين شي واحد سبحان الله عندهم شي commentaire في الشكل، هما تلقاهم ما عمرهم شرا اصلا الذهب، تلقاهم تيكومونطيو علاش هاد السلعة كتعاود، علاش عندك نفس كذا، تلقاهم ما عمرهم ما شراو حتى خاتم ما شراتوش. ما يمكنش يعني السيدة ما تشريش كاع الذهب وتقول لك واش هذه نفس السلعة تتعاود. خصك تقول هاد ال commentaire هادي الا كنت كتشري مثلا الملايين ديال الذهب قولي ممكن ماشي مشكل، تدي السراتل تدي السناسل دائما تتشري، تلقى اغلبية تهضر في ال live وتمشي بحالاتك. 4200 درهم. اللي بغى يشريها تيشوف هاد ال live ديالي، لقى شي حاجة تيقول بسم الله الله يسخر، تيشوف ال live ديال شي واحد اخر فين ما عجباتو شي حاجة تيشري. اما في les commentaires الخاويين اللي تيعبروا على المستوى ديال هذا، ما صراحة تيجيبوا على الصداع الموالية. كنتمنى ما تستفزونيش نقول شي كلمة ماشي هي هذيك. ممكن اختي نوال، ما ربما نقدر نلقاك اختي في هذا في الهميزات، الا صلاح لك دوز عندي الخاص وخلي لي النمرة ديك نقدر نطيح في يدي هذا شي دبلجات ديال الصويري simple، الصويري ماشي المنقوش ال simple، ونخلي لك واحد اختي. الله يعطيك الخير اختي مريم، ربي يخليك الله يخطيك. لا هي صراحة تنحاول هذا، حيت بنادم كاين اللي كتسكت له تيسحابو ما عندك ما يتقال. كاين اختي مرام كاين اختي واه 4700 درهم ديال ال mariage، ها هو البنات ديال ال mariage، شي حاجة زوينة وفنه. كاين هذا ديال لويزا، ها هو بالنسبة للسيدة اللي قالت لك ما كاينش الجديد، ها هو الجديد. يلا بينا اختي، اغلبية تلقاك كثر عندنا الرزينه بالاسئلة و les commentaires اللي ما عندهم حتى فائدة. من تدخل الصح ما تشري والو، هي تضيع لنا الوقت ديالنا وتخلي الناس كيساينوا ما تجاوبهمش في الوقت. 5450 درهم، ها هي 109000 ريال البنات. الجرام اختي هوية مجهولة. بالنسبة للجرام دابا تيدير تقريبا بالنسبة لحاجة مخدومة 800 درهم الفوق. قول نبداو حنا كاع 15 و600 على اساس ال gourmette. الهميزات اختي كاين عندي 730، 730 حاليا دابا هي اللي كاينه اختي. ممكن تدخلني شي حاجة ان شاء الله ومرحبا بك. الله يعطيك الخير اختي لبنى، ربي يخليك الله يخطيك. نطلب الله نكونوا في المستوى. حتى اللي عندها شي commentaire كيف ما بغى يكون الحال ديالو، حاول دوز عندي الخاص تقول لي ها التعقيب ديالي ولا هاد الملاحظة ديالي، مرحب بها ما كاينش اشكال. انتم البنات ديال الفروج تبارك الله زوين، شوف الخدمة كي simple، هذا ما فيهاش الحجر. 5450 درهم. مش chevalier. مرحبا اختي فوفا chevalier، حاول دوز عندي الخاص اختي نشوف لك، دوز عندي الخاص ونشوف لك الا سمحتي ليا. حتى ما كاينش راه نجيبو لختي ما كاينش اشكال. 5450 درهم، 5450 درهم. كاين هذا البنات bracelet ديال ال gourmette، ها هو bracelet ال gourmette 12300 درهم، 12300 درهم، 1,046,000، 12300 درهم، 1,046,000. شوف تبارك الله ديال Raisin هذا 12300 درهم، 1,046,000. الله يعطيك الخير اختي احلام الورده، لا خصني ضروري نعطيها الجواب ديالها. نحمد الله الا ما قصحتش مع الكلام باش دي هذا ضروري باش نخليها على خاطرها. الا ما جاوبتهاش هذه 12300 درهم، 1,046,000 ديال ال gourmette Raisin. كتلقى النماذج بحال هادو تلقاهم معين مدفوعين او لا هذا موصيناهم، خصك ضروري يعطيهم علاش كيقلبوا باش يمشيو بحالاتهم. مبروم اختي الهام، المبروم لا الهميزات كان عندي واحد خلاص تباع هميزات، كاين دابا اللي كيوصيني في المحل على المبروم، تيكون عندها سرتله تجي للمحل تتوصيني وتيتباع. ندوزي للخاص اختي، ومرحبا بك اختي الهام. حاولي تخلي لي message في الخاص، وان شاء الله الا كانت شي حاجة ونخليها لاختي. ها نتوما بالنسبة عاوتاني للجديد، ها هو فين خواتمات زوينين ديال تيفاني في شكل مختلف. الثمن 4000 درهم، 80000 ريال. خواتم زويون، ها نتوما شوفوا تبارك الله كي داير بهاد دياموندا carrée، خاتم واعر. شوفوا الداخل ديالو كي داير، 4000 درهم، 8000 ريال، 8000 ريال. ها نتوما البنات، 4000 درهم، خاتم زويون بزاف. ها نتوما شوف كي داير ديال تيفاني. كاينه تشكيله عاوتاني اخر، هذا موديل جديد البنات، 3600 درهم. بالنسبة لعصير الصابون اختي هوية مجهولة، هو نفسه نفس الثمن بحال الكورميط، ولكن قد ما هذا قد ما كان ثقيل قد ما راه تينقصوا لك في الثمن، باش تكوني على بال اختي. الا كان شي حاجة ثقيلة مثلا 40 غرام راه خصو يتحسب لك عاد 15400. صافي خواتي مزبونه البنات، ها نتوما جي simple، الثمن ديالو 3600 درهم، 72، 3600 درهم، 72. كاين هذا ديال التخرام البنات، حجيره خضراء. هانتوما البنات ديال التخرام، حجيره خضراء، 3950 درهم، 79000 ريال، 3950. كاين شي بات تشكيله، هذا راه تيجي خاوي من الداخل، هذا ماشي مدوبل، حجيره خضراء ملكية. شوفوا تبارك الله الخدمة كدايره. اللي ما بانتلاش الصورة مزيان نحاول ندوز عندي للخاص نصور لها الموديل اللي بغات فيديو تشوفوا مزيان، الله يسخر لها. كاين هذا ديال ال mariage، خاتم ديال ال mariage تيجي بهاد التشميشات هنا بهاد الشكل هذا زويون تبارك الله. هانتوما البنات كنتمنى تكون كتبان لكم الصورة مزيان. حجيره ولا الدياموندا ديالو carrée، 3700 درهم، 74000 ريال. خاتم ديال ال mariage صحيح، هذا موديل جديد، 3700 درهم. بالنسبة للثمن ديال الغرام دابا راه تيدير هذا 800 درهم الفوق، 800 درهم. خاتم ديال تيفاني غليظ، هانتوما البنات عريض، 4950، 4950. مرحبا اختي ام البنين، مرحبا بك والف مرحبا. ما مشيتش اختي ال commentaire ديالك كنعتذر منك، مرحبا بك، حاول تسولني ومرحبا. الله يخليك. واش عندك حلقات في الهميزات؟ حلقات في الهميزات واخا ممكن اختي ام البنين، الا صح دوز عندي الخاص ونشوف لك. واخا الله يعطيك الخير اختي احلام الورده، هي حنان مشكورة بزاف. واه اللي بغى يتواصل معايا راه النمرة ديالي هي الاولى، النمرة الثانية راه ديال سكينة، اللي بغات دوز ليهم دوز ليهم، ما عندهاش مشكل، وراه تنجاوبوا. ها انتم البنات ديال تيفاني، شوفوا الخدمة كي دايرة، 4950. كاين هاد ديال الكورميط، خاتم ديال الكورميط زوين، 3900 درهم، 78000 ريال، 3900 درهم، 78000 ريال. خاتم ديال الكورميط، شوفوا تبارك الله الخدمة كي دايرة، هذا من الجديد. كاين هذا حتى هو جديد. انا بالنسبة صاحبات ال commentaire 3300 درهم. ها انتم البنات الخدمة ديال ال résine، شوفوا الخدمة ديالو من الداخل résine. السلام عليكم، ما شاء الله، الله يعطيك الخير اختي عازفه الامل، الله يخطيك، الله يخطيك اختي عازفه الامل، ربي يخليك، مشكورة بزاف. شوف تبارك الله الناس اللي في المستوى تيكون حتى ال commentaire ديالهم حتى هو رائع تبارك الله، في المستوى. 3300 درهم، 66000 ريال. كل واحد الهضرة تتعبر على المستوى ديال الانسان. الا التعبير زوين يعني ان الانسان راه زوين، الا التعبير شي شوية ناقص ولا خايب راه تيعبر على المستوى ديال صاحب التعبير او صاحب القول. حاولوا دائما الله يعطيكم الخير. الا عندها شي commentaire ما هواش مقاد. اما تخلى عندها، اما هذا دوز الخاص تقول لك الله يرحم والدي واحد التوضيح، وتقدم لك وجهة النظر ديالها ومرحب بها، ما كاينش اشكال. خاتم لويزا بشحال؟ مرحبا اختي. خاتم ديال لويزا دوزت واحد دابا، انا نحاول دوز جوج. ها هو اختي، حاول الله يعطيك الخير، دير screen لا سمحتي. ها هو، فين هو؟ دير screen اختي. ها هما جوج خواتمات ديال لويزا، اللي بغيتي فيهم مرحبا. هذا خدمة عصريه، هذا خدمة بلديه. صافي اختي، بالنسبة للخدمات راه مختلفين. حتى بالنسبة للثمن كاين هذا 4200 درهم، والتحتاني داير 5450 درهم. الاثمنه مختلفين، واحد عصري وواحد بلدي. حاول هذا اختار اللي بغيتي فيهم ومرحبا بك. صافي، بالنسبة للاخوان والاخوات، هذا الخويتم هذا زويون تبارك الله ديال روليكس. الناس اللي بغاو الروليكس، هذا خاتم تيجي واعر 3300 درهم، خاتم زوين وعريض، تيجي مشبك من الداخل ماشي خاوي ولا. هانتوما الخدمة ديال ال résine، الثمن ديالو 66000 ريال، الثمن يعني في المتناول. صحاب سميتو عاوتاني التخرام، الناس اللي عزيز لهم التخرام، هانتوما البنات الناس اللي عزيز لهم التخرام، هذا الشكيل هذا عاوتاني زويون وجديد، ها هو ديال التخرام 3300 درهم، حتى هو 66000 ريال، 3300 درهم 66. هذا التخرام بلدي، شوفوا تبارك الله كي داير زوين. بالنسبة للتخرام ما فيهش اشكالات، ما عندناش مشكل فيه. اللي عندها شي تساؤل بخصوص الخواتم ديال التخرام ولا البراسليات ديالو ولا التعالق ديالو راه حاضرين، تنحاول دائما assister على التخرام، راه زوين تيكون حاضر بقوة. كاين هاد الحويلقات هادو دايرين 3200 درهم، 3200 درهم 64000 ريال، 3200 درهم اللي هي 64. اللي بغاتهم مرحبا والف مرحبا. كاين هذا عاوتاني البنات، شوف تبارك الله كي داير خويتم زوين ديال résine طبعا، ها هو الشبكة من الداخل résine. هذا عاوتاني الجديد 4900 درهم 98000 ريال، 4900 درهم. يلا بالنسبة للاخت اللي قالت ما كاينش الجديد، ها هو الجديد. يلا بينا اختي نشوف هادي غالبا تلقاها من الناس اللي تيمشيو كاع للقيصريه، تبقى على الذهيب يجبد لي هادي يجبد لي هادي نشوف هادي، وفي التالي تقول له شكرا حتى يجي الراجل ونشوفوا هذا شنو يدير، تحرق له الراس ديالو، في التالي يقول له تيجي الراجل باش يخلص. في حدود 3 المليون. خويا يوسف مرحبا بك والف مرحبا، مرحبا خويا يوسف. ديال 7 في حدود 3 المليون. نفس بعض الخيوط. والله ما عرفت ما نقول لك. 7 الخيوط اخويا ما كان زعما ما كنظنش عاد تلقاها صراحة. الا كنتي كتقلب على الصح، الا كنتي كتقلب على شي حاجة تكون عملية ما كنظنش زعما هذا. راضية عليكم السلام ورحمة الله اختي، الله يسخر الجميع. خويا يوسف كنظن وقيله تيخصك تزيد شي شوية باش دي هذا ديال 7 الخيوط، ممكن دي ديال 6، ممكن تلقى بهاد 3 المليون، اما 7 تيخصك تزيد واحد مليون اخر بعدا، ولا بعدا واحد 3 المليون ومية وعشرين بحال هكا، 3 المليون ومية وربعين باش دي ديال المبروم ال simple تيكونوا قاصحين. كاين شي دبالج الوردة ولا الصويري قياس؟ اختي خديجة ديال الصويري، ممكن من دوز عندي الخاص اختي، ممكن نلقاك ديال الوردة حتى هما. حاول دوز عندي الخاص صافي، حاول دوز عندي اختي الخاص وقيلا نقدر نلقى لك شي وحدين ديال الوردة في هذا القياس هذا. قلتي لي 6.5. واخا مرحبا اختي خديجة، دوز عندي الخاص ومرحبا. مرحبا خويا يوسف، راهي مرحبا بك. مليون، 3 مليون ونص، 3 المليون ممكن تجيبك خويا. بالنسبة لهذا الدبالج قد ما كانوا ثقالين خصوصا ديال 7 قد ما تيكونوا زوينين، فهمتيني؟ تيخصك تكون فيهم 50 غرام هكا، ما يتقاموا لك ب 3 المليون و 120 140 بحال هكا باش دير شي حاجة ما كتلوطش. 2650، 2650، 53000 ريال. ها انتم البنات ديال الرباع لويزا، شوفوا تبارك الله كي داير الرباع القديم هذا، ماشي الشكل اللي مطبوع دابا ولا هذا. ها انتم 2650، 2650. الله يعطيك الخير اختي مريم، ربي يخليك. لا ماشي عصبتني عيل هذا، تحاول. ندوزو بها الوقت وصافي، كما نقولوا نحاولوا ندوزو بها الوقت. مرحبا خويا، 3.5. مرحبا خويا يوسف، حاول دوز عندي الخاص ومرحبا بك، ونشوف لك ونقترح عليك الاشكال باش يبان لك بعض الديكور اللي بغيتي، ونشوفوا مع الثمن هو التالي: 2650، 2650، 53000 ريال ديال ربع لويزه. هذا الدق القديم، يعني الخدمة القديمة، هذا النوع هذا اصلا ولا مفقود. صافي البنات، اللي بغاتو دوز ليه الخاص ومرحبا. كاين حتى هذا الخويتم زويون، ها هو خاتم واحد وعاطي للعين، 3600 درهم، 72. شحال اللويزه الحرة؟ اختي مرة، بالنسبة للويزه الحرة دابا دايرة 116، 116 ريال دابا دايرة اللويزه ديال الفروج، تنقول لك ديال الفروج. خويا يوسف، صراحة عندي ديال التخرم، عندي فيه معي ثلاثة، خويا عفوا ثلاثة ديال التخرام، الا بغيتوهم مرحبا، عندي ثلاثة ديال التخرام، ولاني هذا فيهم 6 فاصلة فين وريني خويا يوسف. ما بغيتش المهم ديال 7، هذا دوز عندي الخاص ووريك les modèles ونسولك على الثمن، فهمتي. هادو راهم ثلاثة ديال التخرام، دوز عندي الخاص ومرحبا خويا يوسف. صافي هما اللي عندي دابا حاليا، عندي ثلاثية ديال التخرام. دوز عندي الخاص نوريك انا les modèles اللي كاينين في السراتر، وإلا عجبتك شي حاجة ان شاء الله ونسولك على الثمن هو الاول، وإلا بغيتيها وتفاهمنا على الثمن نجيبها لخويا، ما كاينش مشكل. 3600 درهم، 72000 ريال، وخاتم تبارك الله diamant وحده، هانتوما مربع. اللي بغاتو دوز عندي الخاص نحاول نبينو لكم مزيان، واللي ما بانت لها الصورة حاول دوز عندي الخاص نصوروا لها فيديو حتى يعجبها ومرحبا. كاينه التعليقه هذه ديال الفروج، هانتوما ديال الفروج ديال الساقي اسكا، ها هي الساقي مطبوعة فيه 750، هانتوما البنات. الثمن والسلسله ديال السبوله الغليظة ماشي رقيقه، حتى اللي بغات تشونجي السلسلة وينزل لها شوية الثمن مكاينش مشكل. صافي البنات، 3800 درهم، 3800 درهم، 3800. السلسلة مع التعليقه ديالها مطبوعة فيها الساقيم 750 ديال الفروج، والسلسله ديال السبوله اللي جاتها الثمن غالي راه ممكن نشونجي لها سميتو على عفوا السلسلة السبوله بشي سلسلة اخرى ديال ال Chopard ولا النيلو، وينزل لها الثمن بزاف. 3800 درهم. كاين هاد الحلقات مفتولين، حلقة مفتول 2000 درهم، 40000 ريال. الثمن ديال التعليقه بوحدها. مرحبا اختي، بالنسبة للتعليقه بوحدها عندي هذه اللي فيها الطاسه ممكن وقيله دير شي 44000 ريال، وعندي ديال هذا اللي فيها اللويزه بوحدها دير شي 36 وقيله بحال هكا، 36 34. الا صلح لك اختي ودوزي عندي الخاص ونوريك الموديلات بجوج، واختاري اللي بغيتي فيهم ونقول لك الثمن. صافي الله يعطيك الخير. كاين هادو المفتولين البنات، هادو المفتولين ثمن 2000 درهم، 40000 ريال. حلقات مفتولين ثمن ديالهم 40000 ريال. اللي بغاتهم تواصل معايا في الخاص ومرحبا. كاين هادو هميزات، بالنسبة لواحد الاخت كتسولني على الحلقات هميزات، كاين هادو اختي هميزات، ها انتم على 730 درهم. واعرين هادو القاصحين، راه ماشي المنفوخين اللي كيتخبزوا، انا كنوطع عليهم شتيهم، هات انا كنوطع عليهم، هات نشوفوا واش عواجول مازالين فني تبارك الله. ها انتم فيهم 2.40 غرام على 730 درهم، 1750 درهم، 1750 درهم. بالنسبة للهميزات راه تيدوزوهم دابا ب 15000 ريال، ها هما غير ب 730 درهم. ها انتم البنات فنين تبارك الله، ها انتم واخا خفافين، ها انتم فيهم شي بركة قليله، وما خليكمش عندي نقول لكم انا 750 وبقاو حاصلين عندي، هما فينا 730. حيد لكم 20 درهم في الغرام، اللي بغاتهم لا يسخر، وراهم نقيين. اللي بغاتهم دوز عندي الخاص مرحبا والف مرحبا. انتم شوفوا تبارك الله مطبوعين، هاد الطابع ديالهم، ها هما الطابع ديالهم في المسمار ديالهم باش تعرفوا راه حلقات زوينين. 2.40، ها انتم 1750 درهم، 35000 ريال، وحلقات واعرين، ها انتم راه قاصحين، 1750 درهم. اللي بغاتهم دوز عندي الخاص، حتى الذهب ديالهم بلدي ماشي الذهب الصفار ولا. كاين هاد الخويتم حتى هو هميزات، بالنسبة للاخوان والاخوات اللي تيسولوني على الهميزات، ها هما هادو الصراحة هما التويشيات اللي عندي في الهميزات. بالنسبة للغرامات ديالو 4.67، 730 درهم، 3500 درهم، 3500 درهم. 4.67، لاسهم 730 درهم، 3500 درهم. خاتم زوين، القياس ديالو فيه شي 1.9. شوفوا تبارك الله هاد الجناب هادو راهم قاصحين ومدوبلين. اللي بغاتو دوز عندي الخاص ومرحبا. 4.67، 3500 درهم، 70000 ريال. راه خاتم عاطيني عملي، تلبسيه ديال ديما وما تخافيش عليه. كاين هاد الخويتم عاطيني ديال لويزا، ها هو بحالو بحال التعليقه اللي شفتو قبيلتي ديال الفروج، تا هو فيه الساقيم 750. تنقولوا الساقيم راه تنهضروا على النقا، شي حاجة نقية وزوينه. 3700 درهم، 3700 درهم، 74000 ريال. والخاتم راه زوين ديال الساقيم، ها انتم البنات الممتاز، 750 نتاع الفروج، ها انتم مطبوعة فيه كاع، وخاتم واعر، 3700 درهم، 3700 درهم، 74000 ريال. اللي بغاتو ديروا screen ومرحبا. واش كاين bracelet مخرم مستعمل اختي مريم؟ خاتم، عفوا ال bracelet ديال التخرام والو والله اختي، وتقول قلالين بزاف هاد التخرام في الهميزات. ولكن يدوز عندي الخاص اختي، خلي لي الطلب ديالك وراه نقيد النمرة حدا الطلب وهذا، وتنقيد ال bracelet القياس ديالو، تنقيد النمرة حداه، غير تيطيح في يدي شي حاجة في الهميزات وداكشي اللي طلبتي ليا راه ترجع النمرة وتنصيفط لك message في الواتساب اولا نصوني عليك. صافي اختي. كاين هاد السنيسيله ديال ال gourmette، سلسلة ال gourmette، التعليقه ديال الحلزون، راه كاين الخاتم ديالها وكاين ال bracelet. الثمن 4600 درهم، 4600 درهم، 92000 ريال. سلسلة ديال ال gourmette، تنقول لكم سلسلة ال gourmette راه تكون صحيحه، لا داعي انك تسول عليها في شي بلاصة اخرى. 4600 درهم، 92. سلسلة ال gourmette والتعليقه زوينة، التعليقه نتوما فيها هاد الشبكة ديال ال résine وجاي على هاد الشكل هذا، التعليقه زوينة ما تخافيش عليها تهرس لك ولا تخبز، راها شاده في راسها. والسلسله حتى هي راها عملية، 4600 درهم. صافي الاخوان الاخوات مرحبا بكم. كاين هذه ديال لويزا عاوتاني، هانتوما البنات، هانتوما 6700 درهم، 134000 ريال. سميتو على السلسلة ديال ال gourmette الغليظة ماشي رقيقه. اللي بغات تنزل شوية الثمن ممكن تشونجي لها السلسلة وراه ينزل شوية الثمن، 6700 درهم. واش هذا الذهب جديد ولا مستعمل اختي؟ رما اداور. بالنسبة لهاد الذهب اختي كاين مستعمل كاين جديد، كل حاجة وثمنها. وكاين جديد، راه تنقول لك جديد، الحاجة مستعملة راه مستعملة وفيها الغرامات ديالها. ومرحب بك اختي، دوز عندي الخاص. الحاجة اللي عجباتك وبغيتي تسول واش جديدة ولا مستعملة، دوز عندي الخاص، صيفط لي ال screen ديالها ونقول لك واش جديدة راه الثمن ديالها، ولا مستعملة نقول لك اختي هاد الثمن ديالها مع الغرامات ديالها. 6700 درهم، 134000 ريال. تعليقه زوينة وسلسلة حتى هي فنه وصحيحه. كاين هاد الخاتم اللي تيجي على شكل اولا الديكور ديال المرسيدس، ها هو البنات، هانتوما كاين الناس اللي تيعشقوا بزاف هاد الموديل هذا ديال المرسيدس، هانتوما البنات. تنحاول نبين لكم الصورة مزيان باش حتى اللي بغات دير له screen دير screen. الثمن ديالو 3900 درهم، 78000 ريال. 3900 درهم، 78000 ريال. هانتوما البنات 3900 درهم ديال المرسيدس، عنده الشعار ديال المرسيدس. هانتوما البنات 3900 درهم، 3900 درهم. ها هو ديال الحلزون، ها الخاتم ديالو، هانتوما الموديل ديال الحلزون، الخاتم ديالو ولا اروع تبارك الله، شي حاجة فنه ديال résine طبعا. ها هو résine، شوف تبارك الله résine. الثمن ديالو 5200 درهم، 5200 درهم، 5200 درهم، 104000 ريال. خاتم زوين ديال الحلزون نتاع ال résine، هانتوما شوفوا الحجيره خضراء ملكية، شوفوا تبارك الله كي داير. 5200 درهم، 104000 ريال. كاين ال bracelet ديالو والتعليقه، كاين هذه اللي طويلة وكاين اللي جاية يعني دايرة بحال نص دائرة. اللي بغات الموديل ديالو دوز عندي للخاص وراه نصور لها ان شاء الله الموديل واختار في راحته. يلا البنات اللي بغات دير screen. كاين هاد الحويريقات البنات، ها هما ديال les boules، هادو نسيت الصراحة ما درتش الثمن ديالهم، هادو نسيت ما تمنتهمش. فيهم 750 مطبوعة. انا نعطيكم الثمن ديالهم في ساعة ديال les boules، les boules ديالهم الصفر كاملين. صافي البنات، وغنديرهم screen. 2350 بالنسبة للثمن ديال التعليقه ديال الذهب بوحدها. مرحبا اختي فهمي رشا، مرحبا اختي فهمي رشا، مرحبا بك. صافي البنات، كاين هاد الحويلقات ديال les boules، هادو تبارك الله زوينين. les boules فيهم 750، الثمن ديالهم 2350 درهم، 47000 ريال. حلقات تبارك الله قاصحين، راه شادين راسهم ماشي كيتلوطوا ولا. 2350 درهم، 2350، 47000 ريال. حلقات تبارك الله زوينين وفنين، فيهم الطبع ديال 750. كاين هادو ديال الخاتم ديال ال mariage، خاتم ديال ال mariage البنات، اخر ما كاين في ال mariage، style ديالو تبارك الله عصري بامتياز. شوفوا تبارك الله simple، الثمن ديالو 3850، 3850، 77000 ريال. اللي بغاتو دوز عندي الخاص ومرحبا. بالنسبة لهذا الشكل ديالو فين هو، هانتوما البنات اخر ما كاين في الخواتم ديال ال mariage simple، 3850 درهم، 3850. اللي بغاتو الحجرة راه carré، هادو هما الموديلات اللي هما جدادين. ديروا ال screen البنات الله يعطيكم الخير باش نفوتوا لحاجة اخرى. هاد ال bracelet ديال المناف كيسموه ديال القنطرة، هذا كاين اللي كيسموه bracelet ديال المناف ديال القنطرة. واحد كيجيب هاد البلاكه هادي هكا تيسموها رسمية ديال القنطرة. 6400 درهم، 128، 6400 درهم. ورينا الدبالج. مرحبا اختي مرحبا اختي، مرحبا. الدبالج اختي عندي هادو ديال التخرام جداد، هادو جدادين اختي. بالنسبة لهادو راهم جداد، حاول دوز عندي للخاص ونعطيك الثمن ديالهم. مرحبا والف مرحبا. صافي اختي، هادو راه ديال التخرام البلدي، صافي كيجيو هكا مدوبلين من الداخل. الا بغيتيهم مرحبا بك. هادو خلاص ما ندوزش في ال live حيت دوزتهم السيمانة اللي فاتت او ال live اللي فات. حاول دوز عندي الخاص. مرحبا. شحال فيهم؟ مرحبا اختي ماري، مرحبا والف مرحبا. 6400 درهم بالنسبة للعبار ديالو. هذا العبار ديالو 5.9، العبار ديالو 5.9. مرحبا اختي، مرحبا. هادوك براسليات اختي ماشي دبالج، انا نوريهم. هادو راه ميزات، هادوك راه ميزات، انا ندوزهم لاختي ومرحبا بك. هادو راه ميزات اختي، صافي. هادو راه واعرين، راهم جداد تقريبا، راهم اليوم هبط فيهم الثمن حتى للحد. هما راه مدوبلين، هانتوما راه مدوبلين من الداخل ديالهم، والذهب ديالهم بلدي. براسليات، واه براسليات اختي. الميزان 23.28، 23.28 على سوم 730 درهم، 16994. هادو على سوم 730 درهم، راه ما تلقاهمش هادو نهائيا بالمرة في الهميزات بهذا الثمن هذا. نحلفكم الى هادو بعد اقل ثمن يديروا 750 درهم. هذا الا حشموا داروا لهم يعني دوزوهم في المستعمل. 23.28 على سوم 730 درهم، 16994. هانتوما البنات اللي بغاتهم مرحبا بها والف مرحبا. ديال ال trois D هانتوما. بالنسبة للعبار ديالهم 6.6، العبار يعني القياس ديالهم من هنا حتى لهنا راه 6.6. صافي. بالنسبة للاخوان والاخوات 6.6 سجلوها عندكم. 23 28 على سوم 730 درهم، 16994. وريني براسليات نقيين هانتوما، شوفوا تبارك الله كون كان زعما مضروبين يعني في هاد ال simple هنايا تلقى داك الخداشي ولا مجروحين. هانتوما شوفوا كلشي قبلتكم. اللي بغات تاكد دوز عندي الخاص ندير لها les vidéos وتشوف ان شاء الله الخدمة كي دايرة. كاين هذا حتى هو روليكس خويتم زويون. هانتوما البنات تبارك الله simple، 4600 درهم، 92000 ريال. 4600 درهم 92، هاي 4600 درهم اللي هي 92000 ريال. وطبعا راه ديال ال Racing، شوفوا تبارك الله ال Racing هانتوما خدمة واعرة. هانتوما البنات الله يعطيك الخير اختي سعاد. واه بالنسبة للخاتم هذا موديل جديد ديال روليكس. هذا اخر ما كاين في الموديلات ديال الذهب من الناحية ديال الخواتم. ماشي نقول لكم الهضرة حيت زعما عندي ولا، ولكن راه معروفين كاع الذهيبيه عاد يدوزو ما يقول لك هذا اخر ما كاين في الموديلات. هما هادو ديال هذا ديال ال Racing، يعني الموديل ديال الرولكس، هادو باش كيسميوهم ولا هذه التسمية اللي مطلوقه عليهم. واش عندك شي؟ مرحبا مناحل نور اليقين، مرحبا نور مرحبا اختي، دوز عندي الخاص اختي ومرحبا، دوزي نشوف لك ان شاء الله ممكن نلقى شي حاجة. دابا خلاص راه ما عنديش، ولكن حاول دوز عندي الخاص ممكن نلقى لك ان شاء الله في هاد الايام. من تقول لي العبار ديال يدك ومرحبا اختي. 4600 درهم، 4600 درهم. 1900 درهم بالنسبة لهاد الحويلقات البنات، تا هما ديال تركيا 750، 1900 درهم. هانتوما البنات 1900 درهم، 38000 ريال. حلقات زوينين مطبوع فيهم 750. اختي فاتحة عليكم السلام ورحمة الله اختي، مرحبا بك والف مرحبا. هذا البنات حتى هو هميزات على سوم 730 درهم، راه ما تلقاوش نهائيا هذا البراسلي هذا بهذا الثمن هذا. شحال فيه هانتي بالنسبة؟ واخا مرحبا اختي، انا نقول لك الغرام ماشي، خليك معايا صافي البنات. bracelet واعر، شوفوا تبارك الله هاد الجناب ديالو كدايرين راه نقيين، وهاد الخدمة تبارك الله هادي الخدمة القديمة 10.56 لا 730 درهم، 7700 درهم، 7700 درهم. واعر تبارك الله، راه تنقول لكم نقي، راه نقي. هاد الموديل ما تلقاش حتى في الجديد، شي جديد دابا مشيت تسول على محل تلقاه باش تكون على بال. حتى في sur commande هاد الموديل غايقولوا لك راه صافي مابقاش كيدور. صافي 10.56، 10.56 لا 730 درهم، 14600 ريال. ولا سولتو بلاصة اخرى المستعمرة تيدير 750 درهم. الثمن ديال هاد ال bracelet راه تيدير 7700 درهم، 154000 ريال. الناس اللي بغاو هاد ال bracelet هذا بالنسبة للعبار ديالو فيه شي 5.8، 5.9. هذا العبار moyen تيتراوح ما بين 5.8 و 5.9. صافي اللي كتلبس 5.9 راه غادي يجيها مزيان، واللي 5.8 راه غادي يجيها، ما كاينش اشكال في العبار اللي كتلبس هاد القياسات هادو بجوج. عندي لكم عاوتاني هاد السنيسله ديال الحضور ديال ال EP، ها هي بالنسبة للاخت اللي سولتني على السناسل ال EP، ها هما فين هما بالنسبة للسناسل الحضور، ها هما. كنتمنى تكون كتبان لكم مزيان ديال ال EP مع تعليقات تبارك الله بهاد اللون الاحمر. ها انتما اللون الاحمر الفاتح. صراحة بغيت هذاك ولكن مرحبا اختي ماري، الحاجة اللي بغيتها اختي تنصيفطها في الامانة. راه تنتعامل مع الناس ديال مكناس، ديال الرباط، ديال كازا، ديال فاس، كاع المدن فين ما كنتي محسوبة على المغرب راه تنصيفط في الامانة، يعني في البريد تتوصلك الامانة ديالك ان شاء الله، وخذيها بالصحة والراحة اختي. راه تنتعامل مع الناس من 2020 تقريبا. 13900 درهم، 13900، 1,078,000 ريال. سلسلة EP الغليظة ماشي رقيقه، تعليقها فنه تبارك الله. ها انتم شوفوا كي دايرة، ها انتم شوفوا الخدمة كي دايرة، ها التعليقه واعرة تبارك الله. شوفوا اللون ديالها احمر. كاينين حلقات هميزات اختي فاطمة، واه دوزت شي وحدين هميزات، واه داكشي اللي كاين اختي سعاد. حتى الاخت سعاد خلاص راه تدي من عندي دائما، راه في انتظار ان شاء الله السريتله ديالك ان شاء الله توجد ونصيفطها لك. 13900 درهم ديك البراسلي. مرحبا اختي فاتحة، مرحبا بك والف مرحبا. 6.6. مرحبا اختي فاتحة ديال 6.6، واه مرحبا بك. انا نخلي اختي ما كاينش اشكال. مرحبا اختي فاتحة. صافي يعني تواصلتي مع سكينة، صافي الله يسخر. انا نقول لها تكمل معك الكلام. صافي 13900 درهم، 13900 درهم. بالنسبة للتعليقه فنه تبارك الله. والسلسله راه ديال ال épée الغليظة ماشي الرقيقه، راه ديال الرقاق. اللي بغات تاكد دوز عندي ونصور الرقيقة وتشوف ال niveau ديال السلسلة باش يبان لها. كاين حتى هذه ديال الحضور، ها هي فين هي، شوفوا تبارك الله التعليقه، حجيره خضراء. وهذا السلسلة دائما ديال ال épée 19250، 19250، 1,185,000 ريال. هاي السلسلة ديال ال épée راه طويلة هادي، ما حتاش كاع تحلها ال fermoir ديالها، ممكن عيد مونطيها في عنقك صافي، راه طويلة بما فيه الكفايه. هانتوما البنات 19250 درهم، 19250. بالنسبة للتعليقه تبارك الله تتجي كبيره، هانتوما شوفوا الداخل ديالها كي داير فنه، الحجرة خضراء ملكيه، 19250، السلسلة ديال ال épée. ديروا لها ال screen اللي بغات السلسلة ديال الحضور ومرحبا. كاين هذا حتى هو هميزات على 730 درهم. مرحبا اختي سميه، نصح لك اختي دوز عندي الخاص ونعطيك الثمن ديال السلسلة بوحدها. نعطيك الخير باش ما نطولش على الناس، هما مرحب بك، دوز عندي الخاص نعطيك الثمن ديالها والطول ديالها ومرحبا اختي. حتى الا جات غالية راه عندي اللي قل منها صافي. 10 غرام على 730 درهم، 7300 درهم، 146,000 ريال. bracelet زويون بزاف، هانتوما راه نقي، هانتوما شوفوا الداخل ديالو كيبان، هانتوما 10 غرام على 730 درهم. مرحبا اختي فاتحة الله يخطيك، مرحبا بك، ما كاينش اشكال صافي. غير confirmer مع سكينة باش صافي نخليهم ان شاء الله حتى الغدا ومرحبا بك. 7300 درهم. مرحبا اختي فاتحة، صافي غير confirmer مع سكينة، قول لها صافي الا كنتي غادي تعطيها المعلومات ديالك والسميه والكنية وداكشي فين نصيفطهم لك ان شاء الله. وانا صافي راه غادي نسالي ال live، غادي نهضر معها على هاد البراسليات باش صافي نجمعهم في البوشيطه ديالهم مع النمرة مع المعلومات وكلشي صافي. اختي الله يعطيك الخير ومشكوره ومرحبا بك مسبقا. كاينه التعليقه ديال تيفاني، ها انتم البنات تعليقه تيفاني. السلام عليكم اختي ربيعة، عليكم السلام ورحمة الله. اختي مرحبا بك والف مرحبا. ماشي معطلة 100%، ولكن جيت تقريبا في الوسط ديال ال live، يعني في النص، يلاه كملنا دابا النص، قلنا تقريبا النص ولا قل شي شوية. 5400 درهم، 108000 ريال. السلسلة ديال ال Chopard حتى هي راه ال moyenne، ماشي غليظة ماشي رقيقه. 5400 درهم. التعليقه ديال تيفاني، ها انتم التعليقه التيفانيه ديال Racing، ماشي خدمة عادية Racing. مرحبا بك اختي حياة، مرحبا بك. دوزتي شي ميزة؟ دوزت اختي ريتاج، دوزت 3 البراسليات والنباله وال bracelet وخاتم. الا هذا فاتك شي حاجة تواصل معايا في الخاص ونعاون نصور لك داكشي اللي عندي صافي اختي، باش هذا ما نطولوش على الناس ونمشيو معاهم هذا في الوقيته المناسبة لل live. 5400 درهم، 108000 ريال. مرحبا اختي، مرحبا اختي فاتحة. المهم كملي مع سكينة، حيت انا دابا غادي نكون مشغول مع ال live باش منين نسالي ما صافي نكونوا هذا، يعني البراسليات محسوبين عليك. 5400 درهم، 108000 ريال. هانتوما تنحاول نبعد مرة التليفون باش تبان الصورة واضحة. 5400 درهم. اللي بانت الصورة مزيان ولا ما وضحاش دوز عندي الخاص ان شاء الله ونصورها على فيديو باش تبان لها الصورة واضحة، وديك الساعة الله يسخر لها. صافي البنات، الله يعطيكم الخير، ما تبخلوش، دوزوا عندنا الخاص. الناس اللي هما كيتواصلوا معايا راه عارفين، راه تنجاوبهم، ما عندناش اشكال. كاين هاد الحلقات ديال Racing حتى هما البنات، هما ديال Racing طاسه وحده simple، فيهم 750 كيف العادة. هانتوما البنات الساقيم هي مطبوعة الفوق 750. هانتوما الناس اللي تيسمعوا بالساقيم ولا 750، هي فين هي الساقيم و 750، هما راهم تنهضروا على الحاجة اللي هي تبارك الله نقية وال finition والخدمة متقونه. الثمن ديالهم 3450 درهم، 3450. هانتوما 69000 ريال، 69000 ريال ديال الساقيم، 3450 درهم. كاين هاد الخويتم هذا ديال les boules البنات، شي حاجة زوينة شي حاجة فنه. هانتوما خاتم ديال les boules، راه نسيت ما عطيتكمش الثمن ديالو. اللي بغاتو دوز عندي الخاص مرحبا. خاتم ديال les boules تبارك الله ديال تركيا، خدمة زوينه، الذهب ديالو نقي. هانتوما البنات l'alliance صحيحه. شوفوا تبارك الله كي داير في هاد les boules، ال boules ديالو قاصحين وشاد ديال ريسو. اللي بغاتو دوز عندي الخاص ومرحبا ونعطيها الثمن. انا بالنسبة للناس اللي تيبغيو التيفاني، كاين هذه ديال العنق، collier ديال العنق ديال التيفاني. التيفانيه ديالها الثقيلة، راه ماشي خفيفة اللي كتكون خاوية من الداخل، باش نكونوا على بال. هذه راه ثقيلة، راه تشدها في يدك تحس بها بلي راه ثقيلة. 12200 درهم، عفوا 15200 درهم. احسن هما ولا الدبالج الصواري. مرحبا اختي، كلهم زوينين صراحة، راه كلهم زوينين، لا البراسليات ولا هذا ولا الصواري. من ناحية الخدمة راه كلهم زوينين، هادو مدوبلين، الاخرين تا هما راه صحاحين وقاصحين ما تيتلوطوش، تيبقى على الذوق صافي. هذا هو الفارق في سميتو هادو ديال الهميزات. الا الذوق كاين اللي تبغي مثلا الدبالج، كاين اللي كتبغي البراسليات صافي، ما كاين زعما شي اختلاف فيهم ولا. 15200 درهم، 102000 ريال. وكاينه ديال اليد ديالها صافي البنات، هذه ديال اليد ديالها صافي. ها السلسلة ديال العنق، ها ديال اليد صافي. هادو راه العمري من الداخل، راه كاين تيفاني الخاوي، كاين العامر باش تكونوا على بال. هاد اللعيبات ديالها، هاد السليكات ديالها راهم عامرين، يعني انا شادهم كنحس بهم راه ما عندي هذا في يدي. وكاين اللي تيكون خاوي اولا مشارجيه بالحجر، 6900 درهم. ها هي بالنسبة للكورميطه ديال 6900 درهم، 138000 ريال. وديال العنق دايرة 15200 درهم، 15200 درهم، 1,104,000 ريال. هانتوما البنات هذه ديال العنق، هذه ديال اليد صافي البنات. هانتوما كاين ال collier ديال العنق وكاين ال collier ديال اليد. هانتوما ديال تيفاني simple تبارك الله، راه واعرين تبارك الله، خدمة واعرة وفنه. هذا الخدمة ديال الحجوجي، راه الذهب ديالهم تيكون نقي وصافي. 6900 درهم، 15200 درهم، 15200 درهم. اللي بغاتهم ندوز عندي الخاص ونصورهم la vidéo تشوفوا مزيان، حتى هكا ممكن دير screen. انت شوفي تبارك الله الخدمة كدايره، collier ديال العنق مع ديال اليد ديالو. بالنسبة لديال العنق 15200 درهم، وديال اليد دايرة 6900 درهم. اللي بغاتهم ندوز عندي الخاص، راه تيفاني واعرين تبارك الله، وخدمه انيقه، حتى الذهب ديالهم تبارك الله فن. كاين عاوتاني هاد ال collier ديال العنق، ها هو تبارك الله الحجوجي. ها انتم البنات حجيره خضراء، تيجي بهاد السلسلة ديال ال royal، الثمن 12600 درهم، 1,052,000. ها انتم البنات شوفوا الخدمة ديال ال royal، انتم ديال الفروش تبارك الله، حجيره ملكية خضراء ملكية. اللي بغات دير لها screen، انتم البنات اللي بغات دير لها screen ومرحبا والف مرحبا. 12600 درهم. شوفوا كيداير من الداخل ديالو. مرحبا بك اختي سعيدة، الله يخطيك، مشكورة بزاف ومرحبا بك والف مرحبا، نورتينا بالحضور ديالك. 12600 درهم صافي البنات، 12600 درهم. كي قلت لكم الفروج، السنيسله ديال ال royal. هانتوما البنات هذا الجديد بالنسبة للناس اللي تيسولوا على الجديد، 12600 درهم. غنحاول نقرب لكم الكاميرا باش تبان السلسلة مزيان ويبان لكم كلشي بوضوح. 12600 درهم. مرحبا اختي، مرحبا اختي فاتحة، حاول دوز عندي الخاص ومرحبا. 12600 درهم، 12600 درهم. كاينه السلسلة ديال العنق حتى هي ديال القرطاسه، تتجي حجيره خضراء، هذه ما فيهاش كثرة الالوان. ثمن 7200 درهم، 124000 ريال، 7200 درهم. السلسلة ديال ال gourmette طبعا، والتعليقه ديال القرطاسه، حجيره خضراء. شوفوا تبارك الله كي دايرة، راه صحيحه هذه التعليقه ما تخافيش عليها العواج لك. 7200 درهم، 144000 ريال. اللي بغاتها تواصل معي في الخاص ومرحبا والف مرحبا. كاينه السلسلة الخفافين عاوتاني 2100 درهم، السلسلة بالتعليقه ديالها 2100 درهم، التعليقه ديال 3D هانتوما 2200 درهم. سلسلة النيلو راه صحيحه، ما تخافيش عليها تقطع لك ولا، هي راه صحيحه، النيلو تيكون صحاح 2100 درهم. كاين هذه ديال الحضور حتى هي مخرمة، سلسلة ديال الرويال 20400 درهم، 2 مليون و8000 ريال. هانتوما البنات تعليقه زوينة ديال التخرام تتجي فنه، هذه راه حضارية. هانتوما شوفوا الخدمة من الداخل، 20400 درهم، 2 مليون و8000 ريال. والسلسله ديال الرويال هانتوما هاد الثمن ديالها اللي بغات السلسلة مع التعليقه ديالها 20400 درهم. 17450 درهم. عندهم تعليقه كبيرة ديال التخران، شوفوا تبارك الله قداش شنو هي. واش كاين شي نعطيك خير اختي السعيدة. بالنسبة للهميزه اختي راه دوزت السندبالات براسليات 3 والبراسلي والخاتم، حاول تواصل معايا في الخاص ومرحبا اختي. تعليقه مخرمة مع السلسلة ديال الاي بي، شوفوا التعليقه قداش شنو هي، 17450، 17450. هانتوما البنات 17450 درهم. ديروا ال screen اللي بغاتها ديرها screen، ومرحبا والف مرحبا. كاينه السلسلة هذه جاية على شكل cravache، تعليقه بلديه. هانتوما التعليقه بلديه البنات، شوفوا زوينة تبارك الله مخرمة، جاية مدورة هكا 2450، 49000 ريال. مرحبا اختي سميه، دوز عندي الخاص ونقول لك التعليقه بوحدها، ما كاينش اشكال، دوز اختي الخاص ومرحبا بك. 2450 درهم، 2450 درهم، 49000 ريال السلسلة مع التعليقه ديالها. صافي التعليقه ديال التخرام. اللي بغات شي حاجة مرفقه هي فين هي. كاينه هاد السلسلة حتى هي ديال ال cravache 2050 درهم، 41000 ريال، مع تعليقه ديال 3D. تعليقه تبارك الله زوينة، شوفوها الجناب ديالها مفينين، 2050 درهم، 41000 ريال، 41000 ريال، 2050 درهم. بقى اخر حاجة في هاد ال live هو هاد الخويتم ديال تيفاني، تيجي بهاد الحجرة carré كبيرة، تيجي بهاد تيفاني يعني عريض. هانتوما البنات هذا اخر حاجة في هاد ال live. مشكورين بزاف على الكومونتيرات الزوينين ديالكم وعلى الحضور ديالكم والوقت اللي عطيتونا. اللي ما شافت شي حاجة حاول دوز عندي الخاص ونصور لها داكشي اللي فات عليها فيديو ان شاء الله، وإلا عجبتها شي حاجة نصيفطها للمدينة اللي هي فيها عن طريق الامانة حتى توصل la commande ديالها وتخلصها ان شاء الله. 3700 درهم، 74000 ريال ديال تيفاني، تيجي بهاد دياموندا مربعه. صافي البنات 3700 درهم، 3700 درهم بالنسبة لهاد الخاتم هذا، وكان هو اخر حاجة في هاد ال live. مشكورين بزاف على الحضور ديالكم. اللي عندها شي تساؤل دوز عندي للخاص، النمرة épinglée في ال live وتسولني كيبغاش وما كاينش اشكال. عافاك شحال الثمن ديال التعليقه بوحدها؟ التعليقه ديال هذه اختي واخا مرحبا، مرحبا اختي سعيدة. حيت جيتي التالية يعني باش ما نقولش ما بغيناش نعطيك الثمن، نعطيك الثمن ديال التعليقه بوحدها. هذه 180 اختي بوحدها، 180 ريال بوحديتها. صافي تعليقه كبيرة هذه، شوف 180 ريال تعليقه، شوف قداش هي بلديه simple ما فيها لا حجر لا والو. هذه 180 ريال. صافي اختي سعيدة مرحبا بك والف مرحبا. الاخوان والاخوات مشكورين بزاف على الحضور ديالكم، تنحييكم صراحة على الوقت اللي عطيتونا، وكنعتذر منكم في نفس الوقت الا صدر منا شي كلام ماشي هو هذاك. حتى اللي هذا ما جاوبناهاش على ال commentaire ديالها حتى هي تنعتذر منها، هذا تنوصيها دوز عندي للخاص وان شاء الله نجاوبها في الوقت ونعطيها الوقت الكافي ديالها، والله يسخر الجميع. صافي البنات، يلا تصبحوا على خير ولا عنكم. اللي عندها شي سؤال بخصوص الهميزات ولا شي حاجة متعلقه هنا في السلعة اللي كاينه في المحل، يتواصل معايا في الخاص وغادي يجاوبها ان شاء الله. صافي، يلا لا عونكم.